تزوجينه؟ اي. تعقبين. والله لا ادوته. من تزوجين؟ زوجت فيصل. تعقبين انت وفيصل. والله راسي يشم الهواء. يا امل انك ما تزوجينه وانا حي. والله لا ادوته. والله تعقبين. لو انا ميتة والله. له الجوري، تزوجوا الجوري. والله لو اموت، لو التاحة 4، لو التاحة 5، لو التاحة 5. ايه؟ لو اموت. ايوه. بين اليوم والله لا اتوته. والله ما تزوجينه، تزوجوا الجوري. والله لا اتوته. الجوري تاخذه. والله لا اتوته. الجوري اصلا تبيه. والله لا اتوته. اي بس الجوري تبيه هو. والله لا اتوته. مالي منه. تبي تزوجوا الجوري هي تقول. ما علي منه. والله ما انت تعقبين وتخسين. والله لا اتوته. والله اتوته لو اموت الساعة 4. الساعة 4 ولا الساعة 5؟ أنا راسي حي ما تزوجينه وقول لك. لو راسي كله انفجر. والله لا أتوته. تزوجوا. لو أموت. لو الساعة 4، لو الساعة 5. 4 ولا 5 أنا أقول لك علمت يا أمل راسي حي ما تشوفينه. بعدين تأخذوا الجوري. والله لا أتوته. تزوجينه. إيه؟ غصب هي. والله لا أتوته. وأنا؟ والله لا أتوته. تعقبين. والله لا أتوته. انقلعي بس انقلعي وانا حي. والله لا أتوته. خلاص نزوجه الجوري. والله لا أتوته. الجوري نزوجه. والله لا أتوته. تعقبين. والله.